عندك تكونوا كتقلبوا على داك الماكينة اللي صوب سي عبد المجيد. شكون انت؟ ما تخافيش لالا، انا معاكم. انت هي مرت بن عيسى ياك؟ هي انا. واش باقي عندك الوجه مازال تجي لهنا؟ قتل ليها باها وقتل والدينا وكتقول لي ما فاهم والو. داكشي اللي بدلت في 1954 داروا لي اليوم. انت فين جاي؟ والسيبه في البلاد ولا شنو؟ والله ترى كنضحك معاك اصاحبي. تضحك من نيتك؟ والله الا كنضحك معاك. ناري مسخوط الوالدين. انت معاك اصاحبي، شكون اللي فرشخك؟ اخ لا الله وصافي. اجي شوف، ناري ما بقيتيش كتشبه داك الممثل مراد الزاوي اصاحبي. قول لي فين هي منال؟ خويا منال اصاحبي كتقلب عليك، عيطت لك في التليفون، هي ما تجري. انت فين كنتي فين؟ ناخذ الموتور ديالك واخا؟ اها عندك ال frein خاسر. ما تخافش ما تخافش. وتشري لي casque. شري لك casque. وجوج بنوات. جاتك. وراك ستارتي ستارتي. الحمد لله. ويالو منال فينك؟ انت اللي فينك؟ مده هادي وانا كنقلب عليك. شوفي تلاقي بيا من دابا واحد نص ساعة في القهوة ونشرح لك كلشي. يلا جاير. سيادنا مرحبا بكم. بغيت نقول لكم اليوم واحد النهار غادي يدخل التاريخ بالنسبة للعلم وبالنسبة لبلادنا. هذه مده طويلة وحنا كنخدموا وكنبحثوا على دكتور فانيد، الخدمة ديالك في laboratoire. سي صديق راه اسمح لي تفضل ولكن اسكت. اليوم سيادنا اللي بغيت نقول لكم هو اننا بصدد اختراع واحد الدواء اللي كيداوي جميع انواع ال cancer. واش انت متاكد من هاد الهضرة اللي كتقولها سي صديق؟ هذه راه ثورة علمية كبيرة وغادي ضجه اعلامية عالمية. فعلا اتفق معك. الدواء راه في المرحلة النهائية والتجريبيه الكلينيكيه وغادي يعمل فعلا ضجه كبيرة. وكاين كيفاش حتى حنا نساهموا في هذا المشروع التاريخي؟ الباب مفتوح، بغى يشارك معنا مرحبا. يعني اقل ما يمكن الانسان يساهم به هي 100 مليون ديال الدرهم. هادشي بزاف اسي صديق ومازال حتى شي حاجة ما مأكده. هنا كيبانوا les businessmen، المشروع هو قدامكم، اللي بغى يساهم معنا مرحبا. عندي ليك واحد السؤال اسي صديق، واش بامكانك تجاوبني عليه؟ السؤال علمي. الدكتور فاني تسكت، الخدمة ديالك في ال laboratoire. على كل حال المشروع انا شربت لكم اسيادنا، كنشكركم على الزيارة ديالكم، بارك الله فيكم اسيادنا، تبارك الله عليكم. شكرا فرصة دكتور، سعيدة. شكرا. منال ça va؟ باغا مقلقة؟ هادشي ماشي وقته. ها انت رجعتي على سلامتك. و l'application؟ موجودة، خصنا غير نجربوها. مزيان، حيت ما يمكنش نبقاو نمشيو لل ferme باش نخدموا الماكينة. على اين ماكينة كتهضر؟ الماكينة اللي صوب باباك اللي كنصرفوا بها في الزمان. راه الماكينة من زمان كانت عند صديق في الكيوي. خليتي صدق ياخذ الماكينة وما درتي والو. اش بغيتيني ندير؟ شحال هادي بعنا ليه les parts. بعتي les parts للصديق، هاد الروينه كاملة وبعتي les parts ديالك الصديق، واش حماقيتي؟ انا بغيت نعيش حياتي ونصاوب المستقبل ديالي. وباباك والامنية ديالو؟ هادشي ماشي جديد، ما عرفتش علاش كتسولني على هادشي كله. سمير مالك؟ ما يمكنش. شنو هو اللي ما يمكنش؟ منال انا غادي نشرح لك، ما تقلقيش واخا. هادشي راه ما عنده حتى علاقة بال cancer، انا الواحد ديالي عنده موضوع اخر، راه ماشي. راك ما تفيبري عليا. الانجاز العلمي، واش انت باغي تكون مشهور في العالم ولا لا؟ الخدمة ديالك في ال laboratoire باش تولي الدكتور فنيد، اكبر دكتور في العالم. ولكن هادشي راه كذوب، هادشي ما عنده حتى علاقة بهذاك الموضوع. ديك العلاقة ما عندنا ما نديرو بها، الفلوس كيحلوا الطريق في الجبل وفي البحر. نطلعوا نعاونك. انا جربت l'application ورجعت ل 1954، قلت شي حوايج، وفاش رجعت ل 2017 لقيت كلشي تخربق. فهمت باللي ما نقدرش نبدلو المكتوب. فاش رجعت المرة الثانية وقديت داكشي كلشي رجع لبلاصتو الا جوج حوايج، انت اللي بعتي les parts ديالك للصديق وباللي عنده الماكينة. انت اللي سبب هادشي كله، كان خاصك تشاورني. لا ما خاصك تفهميني، انت كبرتي وعشتي مع باباك، انا الوليد ديالي ما عمري ما عرفتو، ما فاش زاديت. انت اناني، كتفكر غير في راسك، الماضي ما كيتبدلش. هادشي فهمتو. فهمتيها trop tard.